ونختم هذا ال vlog بهذا الزرق، طالب به المحافظات كليتها. اذا حلو مليون like. مليون like. حركة الباخرة متجهين لجزيرة الأميرات، بس شوفوا الأجواء. العراقيين قلبوا الباخرة. وهسه نزلنا من الباخرة، انتم العوائل كلها نزلت متجهين جزيرة الأميرات. هاي إحدى جزر الأميرات اسمها جزيرة الحنة، سموها جزيرة الحنة لأن كانوا يزرعون بها الحنة. أكثر شيء شفته هنا بجزيرة الحنة، هي أحد جزر الأميرات، أنه متوفرة بها الكافيهات والشواطئ. حلو بهاي الجزيرة حتى جامع موجود به. وهسه وصلنا للجزيرة الثانية، هي جزيرة الأميرات. وهسه وصلنا للميدان بجزيرة الأميرات. باعوا الأميرات، راح تلقون كافيهات هنا متوفرة، القعدة كلش حلوة والأجواء كلش لطيفة. يعني الحلو بهاي الجزيرة، جزيرة الأميرات، هنا الميدان.